للإلمام بثقافة اللغة، وهي الثقافة العربية الإسلامية، ولمحة سريعة عن الثقافة العالمية. وأهم ما يميز سلسلة العربية بين يديك أنها من أحدث السلاسل في تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها. تبنت أحدث طرائق وأساليب تعليم اللغات الأجنبية، ضمت كتب التدريبات والنشاط إلى كتب الطالب الثمانية لأسباب عملية: التكامل بين كفايات اللغة الثلاث: اللغوية والاتصالية والثقافية، ومراعاة التدرج في عرض المادة العلمية. الزمن الكلي المتوقع لتدريس السلسلة هو 600 ساعة دراسية، ويمكن توزيعها بحسب كل برنامج 24 أسبوعا، في برنامج يتيح لها 25 ساعة أسبوعيا، 75 أسبوعا في برنامج يتيح لها 8 ساعات أسبوعيا. تبنت نظام الوحدة في بناء الكتاب، مع ضبط تام لعدد المفردات والتراكيب في كل وحدة، حيث بلغ مجموع مفردات السلسلة 3325 مفردة، وزعت كما يلي: المستوى الأول 741 مفردة، المستوى الثاني 946 مفردة، المستوى الثالث 853 مفردة، المستوى الرابع 785 مفردة. عالجت الأصوات والظواهر الصوتية بطرق متنوعة وجديدة، حوت أنواعا كثيرة ومختلفة من الاختبارات اللغوية القياسية والتحصيلية في بداية كل مستوى ومنتصفه ونهايته. اهتمت السلسلة بالمعلم، فجعلت لكل مستوى كتابا مستقلا للمعلم فيه توجيهات لإدارة الصف وإجابات التدريبات، وكتاب الطالب مصغرا، وأساليب تقديم المهارات والعناصر، وكيفية إجراء التدريبات وغيرها. ومن هنا جاء كتاب المعلم فريدا في بابه. اعتمدت السلسلة ودرست بحمد الله حتى الآن في أكثر من 1200 جامعة ومعهد ومدرسة حول العالم. العربية للجميع تقدم لمحبي هذه اللغة العديد من المشاريع الاختصاصية، مستخدمة أحدث الوسائل الأكاديمية والفنية المختلفة للرقي بمستوى تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها، بالإضافة إلى تسهيلها وإيصالها لكل محبيها حول العالم. واليوم العربية للجميع أخذت على عاتقها مسؤولية هامة اسمها نرسم الفصحى على كل الشفاه. طيب نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، كيف أخباركم جميعا؟ الحمد لله نحن بخير. الحمد لله. خير والحمد لله. الحمد لله نعم، بخير. الحمد لله. ما شاء الله. الحمد لله. في هذا اليوم المبارك
تحدثنا كثيرا حول ما يتعلق بتعليم اللغة العربية لغير ناطقين بها خاصة كيف نستخدم العربية بين يديك في ترقية وتطوير مهارة الكلام. الحمد لله معنا في الصباح الأستاذ فضلي حفظه الله تعالى، ولقد سمعنا ولخصنا بعض المعلومات تتعلق بكتاب العربية بين يديك. طيب، قبل أن ننتقل إلى موضوعنا الثاني أو موضوعنا بعد الظهر حول ما يتعلق بمراحل تعليم مهارة الكلام، إن شاء الله تعالى نود أن نتناقش معكم حول استفادة مما سمعنا من الأستاذ فضلي. هل عندكم استفسارات أو تساؤلات تتعلق بموضوعنا في الصباح؟ تفضل، من يريد السؤال أو من يريد الاستفسارات؟ وإن شاء الله تعالى قبل أن نبدأ هذه المحاضرة نود أن نسمع منكم ما هي الاستفسارات والمداخلات تتعلق بتعليم العربية بين يديك لغير ناطقين بها. طيب، تفضل، من يريد أن يسأل؟ Apanya? هل عندكم سؤال؟ نعم بسم الله أستاذ. لدينا سؤال. لدي سؤال. سؤال أو سؤال يا شيخ؟ السؤال السؤال، المعذرة الحمد أستاذ. لله، ليس السؤال. نعم. طيب، عرف نفسك يا أستاذ زاهد. صلى الله عليكم أستاذنا. أنا زاهد ترون في كما ترون على الشاشة. أنا من لومبوك، ونشكركم على جهودكم في تعليم اللغة العربية. نعم. آه، حول المحاضرة في الفترة الصباحية للسؤال. ذكرتنا أنه يحتاج إلى 600 ساعة لتدريس هذا الكتاب. أستاذ، نعم. تلك الساعة لكم مجلد لجميع الأجزاء من الجزء الأول إلى الجزء الرابع أم كيف؟ ثم في لكل وحدة كم ساعة نحتاج إليها؟ أنا لم يتضح لي هذا الشيء. جميل. انتهى السؤال يا شيخ زاهد؟ أمم، السؤال الثاني يا أستاذ، نعم. أحسن الله إليكم. آه، مثلا بعد أن درس الطلاب هذه الكتب الأربعة، ثم أرادوا أن يتأصلوا في علوم اللغة العربية، فلهم أن يبدأوا من أي كتاب؟ مثلا في النحو، هل لهم أن يبدأوا مباشرة من كتاب قطر الندى مثلا، أم عليهم أن يبدأوا من الأجرومية كذلك، أم كيف يا أستاذ؟ جميل. بارك الله فيكم. مع أنهم قد درسوا القواعد النحوية في هذه الأجزاء الأربعة. بارك الله فيكم. وإياكم. طيب، شكرا على هذا السؤال يا أستاذ زاهد، بارك الله فيك وسهل الله أمورك وأمورنا جميعا إن شاء الله تعالى. طيب، السؤال الأول يتعلق بساعات الدراسية الذي ذكر الأستاذ فضلي، بأننا عندنا في دار اللغة العربية وكذلك الدراسة الأوقات الدراسية الموجودة في كتاب عربية بيدك. لقد رأينا قبل قليل من خلال مقطع الفيديوهات ذكر في هذا الفيديو ندرس العربية بيديك من خلال 600 ساعة، من خلال 600 ساعة. وعندنا في دار اللغة العربية نحن عندنا برنامج 60 يوما، نسمي هذا البرنامج 60 يوما. وهذا برنامج قسمنا إلى 3 مستويات.
مستوى الأول 20 يوما، مستوى الثاني 20 يوما، مستوى الثالث 20 يوما. في المستوى الأول نحن ندرس أو ندرس كتابا أول، الكتاب الأول. نعم. ومستوى الثاني ندرس كتاب الثاني وكتاب الثالث، ومستوى الثالث ندرس الكتاب الثالث من خلال 20 يوما. إذن بمعنى نحن في دار اللغة العربية نستطيع أن نكمل 3 كتب، 3 كتب: كتاب الأول جزء أول وجزء ثاني، كتاب الثاني جزء أول وجزء ثاني، كتاب الثالث جزء أول وجزء ثاني من خلال 60 يوما. وندرس لكل لقاء 10 ساعات يوميا، يعني لكل لقاء ندرس 10 ساعات يوميا، وكل لقاء أيضا ندرس وحدة واحدة، وحدة واحدة نستطيع أن نكمل يوميا من خلال 10 ساعات. يعني الحمد لله. متى نبدأ الدراسة؟ نبدأ الدراسة بعد صلاة الفجر إلى الساعة 10 ليلا. الحمد لله. إلى الآن لا أحد يموت بعد مشاركة يعني هذا البرنامج، لكن وجدنا المرضى كثيرون إما من الأساتذة أو يعني الطلاب، لكن الحمد لله يعني رأينا نجاحا كبيرا في هذا البرنامج. بإمكانكم إذا استطعتم أن تطبقوا نفس البرنامج دورة مكثفة، بشكل دورة مكثفة كارانتينا، هذا لكان أحسن بكثير. تستطيع أن تكمل كتاب الأول والثاني والثالث، وما شاء الله هؤلاء يستوعبون 4 مهارات: مهارة الاستماع، الكلام، والقراءة، والكتابة. وشيء عجيب يعني من هذا برنامج 60 يوما يساوي الدراسة 3 سنوات في المعهد. نفس النتيجة. إذا درستم طلابكم في المعهد 3 سنوات، النتيجة نفس النتيجة. عندنا في دار اللغة العربية هؤلاء يدرسون العربية ويكملون 3 كتب أو 3 مجلدات، ونفس النتيجة هؤلاء الذين يدرسون العربية من خلال 3 سنوات يعني في المعهد. إذن خلاصة الكلام أيها الأساتذة، إذا استطعنا ورأينا برنامج أو نتيجة كبيرة في هذا البرنامج، دورة مكثفة من خلال 60 يوما، وبإمكاننا أن نقوم تعليم العربية بين يديك بدورة المكثفة. هذا يا أستاذ زاهد، واضح أو غير واضح؟ واضح يا أستاذ، واضح. بارك الله فيك. طيب هذا الشيء الأول. والشيء الثاني، سأجيب سؤالك. والشيء الثاني، ماذا سندرس بعد إكمال الكتاب الأول والثاني والثالث والرابع؟ نعم، لابد أن تعرفوا كتاب العربية بين يديك. كتاب العربية بين يديك، هذا الكتاب موجه لغير ناطقين بها، للإندونيسيين وماليزيين وغير ذلك. سواء كان نحن ندرس أو ندرس مهارة الكلام، استماع، قواعد نحوية وصرفية الموجودة في هذا الكتاب. طيب هذه كلها موجه لغير ناطقين بها، untuk penutur asing non Arab. وأما الكتاب نحو واضح، قطر الندى، ألفية، شرح ابن عقيل، والجرومية للشنقيطي أو للعمريطي، هذه الكتب موجهة للعرب أو للمتقدم. هذا الشيء الأول. والشيء الثاني، سمعنا كثيرا الكتاب العربية بيديك لترقية وتطوير مهارة الكلام فحسب، لا ندرس القواعد. طبعا هذا ليس بصحيح. نحن إذا درسنا اللغة العربية ودرسنا القواعد النحوية الموجودة في كتاب العربية بين يديك، بمعنى نحن لقد درسنا أكثر من 100 قاعدة،
هذه القاعدة موجودة في كتاب العربية بين يديك عفوا، هذه القاعدة الموجودة في كتاب العربية بين يديك توجد في كتاب الجرومية، منظومة الجرومية لشنقيطي أو للعمريتي، كلها موجودة. إذا بمعنى إذا أكملتم كتاب العربية بين يديك بمعنى لقد أكملتم الكتاب الجرومية. نعم، معنى لقد أكملتم كتاب الجرومية. لكن بالنسبة لكيفية الكتابة، كيفية الترتيب، ترتيب هذه الموضوعات وكذلك أمثلة، طبعا نحن نفضل الكتاب العربية بين يديك لأن هذا الكتاب موجه للدارسين لغير ناطقين بها. طيب، طبعا إذا سئلت يا أستاذ من أين نبدأ، سأقول لكم نبدأ من كتاب العربية بين يديك لأن هذا الكتاب أساس. سنأخذ مبادئ قوية جدا من هذا الكتاب. بعد إكمال هذا الكتاب تفضل، بعد إكمال هذا الكتاب أي كتاب تريد أن تتعلم أو تعلم فيتفضل مشكورا مأجورا، فليس هناك مشكلة. عندنا في دار اللغة العربية برنامج سنة واحدة، في دار اللغة سنة واحدة، الطالب يدرس معنا سنة واحدة ويصبح مدرسا إن شاء الله تعالى. هذا الطالب يدرس كتاب الأول والثاني والثالث والرابع. بعد إكمال هذا الكتاب ندرسهم منظومة الجرومية لشنقيطي، يحفظ المنظومة ويدرس هذه المنظومة ويتعلم بشكل تفصيلي والدقيق، يعني والدقة، يعني من هذه المنظومة، وأخذ القواعد مرة ثانية بشكل منظومة. نعم، بشكل منظومة، لأنهم لقد درسوا من قبل القواعد النحوية والصرفية لكن بشكل عربية بين يديك. الآن نريد أن يأخذوا القواعد النحوية والصرفية بشكل منظومة هذه، نعم، أو يأخذوا القواعد النحوية بشكل منظومة. ولهذا بعد إكمال الكتاب الأول طلابنا يدرسون الجرومية للشنقيطي، نعم، أنظمة يحفظون ثم يدرسون بشكل تفصيلي من خلال هذا الكتاب. هذا ما أستطيع أن أقول لك يا أستاذي. ثم بعد ذلك يمكنك أن تدرسه ماذا عن قطر الندى، ثم حتى يمكنه أن يدرس أو يمكنك أن تدرس يعني شرح ابن عقيل. انظروا جيدا أيها الأساتذة، بعد إكمال كتاب العربية بيديك نحن ندرسهم النصوص أدبية ما شاء الله، ويدرسون البلاغة. عندنا يدرسون البلاغة. كانت هذه البلاغة تدرس في الجامعة، لكننا درسنا من خلال 20 يوما. هؤلاء الطلاب بعد إكمال عربية بيديك يمكنه يدرسون البلاغة، الحمد لله ما عنده مشكلة. بمعنى بعد إكمال هذا الكتاب يمكنكم أن تدرسوا أي شيء، سواء كان علم اللغة أو علوم الشرعية بالعربية، فليس هناك مشكلة، لأننا لقد طبقنا هذه الطريقة أو درسنا هذا الكتاب أكثر من 150 معهدا في إندونيسيا، والحمد لله نعم رأينا نجاحا كبيرا بعد تعليم كتاب العربية بين يديك. ولهذا ذكر الأستاذ فضلي في محاضرته لكل كتاب هنالك مميزات، أليس كذلك؟ نعم، كتاب الأول، كتاب الثاني، وكتاب الثالث. ونحن لابد أن نركز على هذه الإيجابيات أو مميزات لكل مستوى. على سبيل المثال في المستوى الأول يتميز الطالب بعد دراسته من خلال العربية بين يديك كتاب الأول، لابد أن يأخذ الكلام، لابد أن يتكلم. نعم، وهذا الأساس أيها الأساتذة، أساس اعتبار النجاة الكتاب الأول ألا وهو الكلام. إذا استطاع أن يتكلم هذا الطالب
بعد دراسته من كتاب الأول سيشعر بالسهولة عندما يدرس الكتاب الثاني والثالث والرابع، ما عنده مشكلة. وعكس ذلك إذا أكمل هذا الطالب الكتاب الأول وجد نتيجة 100 لكنه لا يستطيع أن يتكلم، أنتم ستشعرون بالصعوبة عندما تعلمون الكتاب الثاني والثالث ولا سيما الكتاب الرابع. نعم، هل فهمتم؟ ما رأيكم؟ أنا أتحدث بالعربية أو بالإندونيسية؟ طيب واضح يا أستاذ زاهد؟ واضح يا أستاذ، لكن واضح فقط واضح إن شاء الله إن شاء الله. بعض الأسئلة طرأت نعم في ذهني. نعم جميل. طيب أنا معكم يعني في المجموعة، أنا معكم في مجموعة، إن لم نستطيع أن نتواصل معكم عبر زوم أو عبر هذه الدورة، المجال مفتوحة. نعم المجال مفتوح في لقاء آخر لتساؤلات حول تعليم العربية لغير ناطقين بها. طيب السؤال الأخير ثم بعد ذلك أبدأ نواصل الدرس. السؤال الثالث. طيب رأيت أستاذة فيسكا تريدين سؤال؟ نعم يا أستاذ. تفضلي. كما قبل كل شيء حياك الله يا أستاذ. وإياك. كما علمت أن نجاحي في تكلم اللغة العربية ليس فقط دراستي في كتابي بين يدي، ولكن البيئة التي تساعد. أنا خريجة جامعة الرؤية يا شيخ يا أستاذ. جميل. وأنا استطعت التكلم باللغة العربية ليس فقط لأنني أدرس بين يديك، ولكن توجد البيئة. فكيف أطبقه في معهدي التي أدرس فيه الآن، التي هذا المعهد جديد جدا، لم يبلغ سنة. ثم أنا كم طالبا طالبة في هذا المعهد؟ 25 طالبة. قليل جدا. 75 عفوا. 75. نعم. مم. وفي هذا المعهد أقسام كثيرة، كأنني لا أرى هذا المعهد ثنائية اللغة كذلك. كيف نركز على لغة واحدة والطالبة تستطيع كذلك لغة أخرى، لغة إنجليزية هذه. هذا الأول. الثاني عدم تحسن في التدرج في تعليم يا أستاذ. مثال في كتاب الأول هناك السؤال كم غرفة في الشقة مثلا، ألا نبين لهؤلاء الطالبات بعد كلمة كم لابد أن يكون السؤال الكلمة منصوبتين، كم غرفة. هل لابد أن نبين في ذاك الحين أم ننتظر وقت المناسب حينما هؤلاء يستعدون لقبول هذه المعلومة. هذا يا أستاذ. جميل. طيب شكرا جزيلا للأستاذة فيسكا، السؤال جميل جدا. هو يسأل، هي تسأل عن البيئة العربية. نحن إذا ذهبنا إلى الدول العربية، إلى السعودية، سواء كان إلى السعودية إلى مصر إلى قطر، أصلا لا نحتاج إلى تعلم اللغة العربية. يمكننا أن نجلس معه سنة سنتين 3 سنوات إن شاء الله نستطيع اللغة العربية. وهذا هو الهدف أصلا في تعليم اللغة العربية. الهدف الأخير، انظر يا أيها الأساتذة، الهدف الأخير من تعليم اللغة العربية لدينا بيئة عربية. لدينا بيئة عربية. لدينا بيئة عربية يمكننا أن ندرس اللغة العربية بدون دورة مكثفة. لكن مشكلتنا الآن ليس هنالك البيئة العربية. أنا زرت أكثر من 150 معهدا. زرت أكثر من 150 معهدا في إندونيسيا، ومشكلتهم ما عندهم مشكلة. ما هي مشكلتهم؟ مشكلتهم ما عندهم البيئة. بالنسبة للتدريس ما مشكلة هني. بالنسبة للتدريس يعني ما عندهم مشكلة. ماذا؟
يتعلمون يعلمون القواعد النحوية الصرفية وغير ذلك، لكن ما عندهم بيئة. كلما آتي إلى المعهد ويقول لي أستاذ كيف ننشئ بيئة العربية، كيف أهم شيء هذا السؤال موجه، كيف إنشاء البيئة العربية؟ هل نحن سنحضر العرب؟ لقد أحضرنا العرب، بمعنى هؤلاء العرب، هؤلاء المشايخ لقد جاءوا إلى معهدنا يا أستاذ، والحمد لله هؤلاء المشايخ الآن ماذا؟ ولله الحمد هؤلاء العرب الآن يا أستاذ ياسر يتحدثون باللغة الإندونيسية، وطلابنا لم يتكلموا بالعربية. ما هي مشكلة؟ بمعنى لماذا هؤلاء المشايخ يستطيعون اللغة الإندونيسية، لديهم بيئة إندونيسية في المعهد، لديه بيئة إندونيسية في المعهد، ولهذا هؤلاء الطلاب ولهذا هؤلاء الأساتذة يستطيعون اللغة الإندونيسية من خلال تعليمه في المعهد. إذن البيئة هذا شيء مهم جدا، من أراد أن يطور أو يريد أن يتحدث يعني باللغة العربية. طيب السؤال الآن، ما لدينا بيئة، ماذا سنفعل؟ ما لدينا بيئة الآن، ماذا سنفعل؟ طيب الشيء الأول أيها الأساتذة رحمكم الله جميعا، نحن عندنا في دار اللغة لابد أن نتأكد من المشرفين. نعم، لابد أن نتأكد أولا من المشرفين. هؤلاء المشرفون يستطيعون اللغة العربية، هذا واجب ليس سنة، وليس من السنة هني، لكن واجب، بمعنى لابد لهم أن يتحدثوا لهؤلاء المشرفين لابد لهم يتحدثون باللغة العربية، هذا واجب ليس الاختيار، هذا واجب. لكن للأسف زرنا معهد وجدنا المشرفين لا يستطيعون أن يتكلموا باللغة العربية. إذن يا أستاذ فيسكا نحن نبدأ قليلا فقليلا قبل تعليم اللغة العربية في الفصل. انظر إلى المشرفين في السكن، نريد هؤلاء المشرفين يتحدثون باللغة العربية 100%، نعم، ويستطيعون اللغة العربية، هذا الشيء الأول. والشيء الثاني، عندما تدرس اللغة العربية لابد أن تفهمي جيدا طرق التدريس، ولهذا تعلمنا في هذا اليوم طرق التدريس لتعليم كتاب العربية بين يدي، خاصة في مهارة الكلام. نعم، أنا دربت المدرسين على مرحلة البكالوريوس وماجستير ودكتوراه، والحمد لله دربت أيضا بإذن الله عز وجل هؤلاء العرب كيف يدرسون اللغة العربية، خاصة كيف يدرسون مهارة الكلام. فوجدنا ما عندهم طرق خاصة في تعليم مهارة الكلام، بمعنى نحن أصلا لم ندرس اللغة، لم ندرس الكلام، لكن نحن ندرس القواعد. وهذا هو السبب لماذا طلابنا إلى الآن لم يتحدثوا بالعربية. على سبيل المثال، هنالك الفرق بين القواعد والتراكيب، والقواعد. إذا درسنا التركيب، الهدف من تعليم التركيب هو مهارة الكلام، وأما الهدف من تعليم القواعد هذا لعلم اللغة. Jadi kalau kita ajarkan tarkib, itu targetnya apa? Maharatul kalam. Kalau yang kita ajarkan qawaid, itu targetnya apa? Ilmu bahasa Arabnya.
Maka kenapa anak-anak kita nggak bisa ngomong sampai sekarang? Karena yang kita ajarkan bukan bahasanya, tetapi ilmu bahasanya. Contoh, mungkin Ustaz Fadli sudah menyebutkan, ya. Contoh misalnya, kaifa haluka? Baik, kaifa haluka ya akhi bi khair walhamdulillah. Wa kaifa haluka anta ya akhi? Summa ba'da dhalika al-ustadz yasra, ya ayuhat tullab, hal ta'rifuna al-farq baina ka wa anta? Summa al-ustadz yabda bisyarhi kada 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 wa kada. Hada yusamma ta'limul qawaid, laysa ta'limul at-tarakib. Nah, jadi salah satu penyebab ustazah dan juga para asatidz Allah muliakan karena memang kalau kita mengharapkan bi'ah, itu mungkin butuh proses yang cukup panjang ya. Tapi yang bisa kita perbaiki dari sekarang adalah sebuah metodologi bagaimana mengajarkan maharatul kalam dengan cara yang tepat dengan menggunakan kitab Al-Arabiyah Baidik. Dan sejauh ini saya mengisi training-training di beberapa pondok pesantren, itu memang ada kesalahan dalam pengajaran di kitab yang pertama. Banyak ustadz-ustadz yang mengajar kitab yang pertama dengan pendekatan kawain. Jadi semuanya kawain. Misalnya contoh, uridu kitaban. Uridu kitaban. Taib. Uridu fi'lun mudhari' marfu'un wa alamatu raf'i dhammah. Summa kitaban maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi fathah. Ya, jadi ini yang diajarkan. Nah, kalau begini pengajarannya, anak-anak nggak bakalan bisa ngomong. Dan mereka akan ketakutan untuk ngomong bahasa Arab. Karena yang dia pikirkan apa? A, I, U. Nah, padahal yang sebenarnya ketika kita mengajarkan kitab yang pertama apa? Misalnya contoh, uridu kitaban. Taib ya ayyuhatullah ba'da uridu an. Termasuk jangan menyebutkan di sini apa? Tanwinun nasab. Ya, misalnya. Ataupun mansub kita sebutkan. Ya, ya seperti ini. Jadi hal-hal seperti ini banyak kita temukan dalam pengajaran kitab Arabiyah Bedek sehingga alhasil selesai dari kitab Arabiyah Bedek itu tidak ada hasilnya. Jadi poin yang pertama tadi apa? Eh, kita harus punya target yang pertama, semua musyrif disahkan harus bisa bahasa Arab. Kemudian yang kedua, semua guru harus memastikan pengajaran kitab Arabiyah Bainedek terkhususnya di kitab yang pertama itu sudah benar. Maka para asatidz alhamdulillah mengikuti training yang diadakan oleh Darul Lughah Al Arabiyah. Kemudian selanjutnya nanti bisa dibuatkan kelas untuk semua pegawai. Nah, ini yang jarang kita lupa, yang memang jarang kita pikirkan. Jadi mengajar bahasa Arab bukan untuk santri saja, tapi untuk semuanya. Dari ketua yayasannya belajar bahasa Arab, kemudian sekretirnya harus bisa bahasa Arab, satpamnya harus bisa bahasa Arab, dan yang lain-lain yang berada di pondok pesantren harus bisa bahasa Arab. Baik. ثم السؤال الثاني ذكرت يعني قبل قليل بالنسبة لي بعد كم أن هل ندرس؟ نعم ندرس لكن لا نذكر منصوب نذكر ماذا بعد كم أن اسم مفرد أن هكذا تعليم مثال كم شقة كم قلما هذا مهم لابد أن تدرسي مثل هذا تقولين أمام الطالبات يا أيها الطالب يا أيتها الطالبات بعد كم أن بعد كم أن طيب جميل تريد سؤال آخر؟ لا يا أستاذ شكرا نعم عفوا Nah, Ustaz, يمكنني سؤال؟ نعم تفضل تفضل. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام Hayakumullah, أهلا Ustaz. يا أستاذ السلام ورحمة الله وبركاته. طيب بداية أشكركم. تفضل يا شيخ
آسف يا أستاذ، هل صوتي مسموع؟ نعم. طيب مسموع ومسطوع يا شيخ، لم نسمع صوتك جيدا. نعم، أيوة. واصل. فسؤالي لماذا لا نتحدث عن جماليات في الكتاب الرابع، فقط تحدثنا في الكتاب الأول والثاني والثالث، وكذلك في الدورة مكثفة 60 يوما فقط ننهي ثلاث مجلدات، جميل. مجلد واحد والثاني والثالث، ولا نواصل في الكتاب الرابع. هذا هو السؤال، بارك الله فيكم. وإياك. هل كنت تفتح كتاب الرابع صديقي؟ نعم فتحته. جميل. ما رأيك في كتاب الرابع؟ جميل أو سيف الجميل؟ جميل طبعا. جميل، جيد. طيب، أصلا ليس هناك مشكلة إذا أردت أن تأخذ أو تعلم كتاب الرابع، فليس هناك مشكلة. لكن عندنا في دار اللغة العربية برامج كثيرة. الأول لدينا برنامج 60 يوما. 60 يوما، الأوقات محددة. نحن ندرس الآباء وأمهات ما عندهم أوقات كثيرة لتعلم اللغة العربية، وكذلك نحن نتعاون مع المعاهد كثيرة في إندونيسيا ندرس الطلاب، ثم هؤلاء لابد لهم أن يأخذوا العطلة عندما يدرسون اللغة العربية في دار اللغة العربية. ولهذا نحن لا نستطيع أن نأخذ كتاب الرابع. طبعا إذا أخذنا كتاب الرابع سنأخذ يعني أوقات كثيرة، ولم يتعاون يعني معهد مع دار اللغة العربية. جميل. طيب دقيقة. أين وصلنا؟ لدينا برنامج 60 يوما، وفي هذا البرنامج نحن نركز على الكتاب الأول والثاني والثالث نظرا إلى أوقات الدراسية المحددة. كثير من الأساتذة يدرسون معنا، والمدراء والمؤسسات ورجال الأعمال يدرسون معنا. طبعا إذا زدنا الأيام لا يدرسون اللغة العربية. نعم، ولله الحمد رتبنا كتاب الأول 20 يوما، كتاب الثاني 20 يوما، والكتاب الثالث 20 يوما. نعم. وعندنا برنامج آخر يا أستاذ ديكي، برنامج إعداد معلمين. يدرس معنا الطلاب في هذا البرنامج سنة واحدة، وفي هذا البرنامج نحن ندرسهم كتاب الرابع. نعم، كتاب الرابع. إذن بمعنى يا أستاذ ديكي، إذا درست اللغة العربية في معهدك تدرس كتاب الأول والثاني والثالث والرابع. ليس هنالك حجة خاصة أو أقول هذا كتاب الرابع غير جيد. لا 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 لا، فقط نحن ننظر إلى الأوقات الدراسية والمواد أو الموضوعات في كتاب الرابع قوية. نحتاج إلى دورة مكثفة والأوقات كثيرة لتعليمهم، لأننا سنجد في كتاب الرابع هنالك القراءة حرة. القراءة تتعلق، أهم شيء القراءة ما شاء الله قوية جدا هنا القراءة. نعم، لكننا نأخذ أيضا، لكن ليس في برنامج إعداد المعلمين. درسنا كتاب الرابع في برنامج 60 يوما. نعم، هذا ما أستطيع أن أجيب يا صديقي، بارك الله فيك. جزاكم الله خيرا. وإياك. طيب الأخير أريد الأخير. نسأل من؟ نسأل لدي سؤال أستاذ. طيب تفضل. طيب السؤال أستاذ، كيف نطور اللغة العربية في بيئة لا يهتم باللغة العربية فقط، ولكن يهتم بالعلوم سوى العربية، حتى الأساتذة والمدرسون لا يتكلمون باللغة العربية مع طلابهم. ما رأيكم عن هذا يا أستاذ؟
جميل. هذا سؤال جميل جدا يا شيخ. إذا اشتركت دورة مباشرة لا أعطيك الهدية. العمرة إن شاء الله. العمرة إلى سلام مكة ها؟ ما شاء الله ما شاء الله. طيب يا شيخنا الفاضل أستاذ أغوس حفظه الله تعالى، الآن سؤالك، أنا سمعت كثيرا من الأساتذة، أنا لما زرت معهدا ويقول لي واحد من الأساتذة: أستاذ معهدنا لم يركز، أو نحن ليس معهد عربية، نريد طلابنا يدرسون الطب في كلية، يدرسون أو يصبحون الطيارين، أو يصبحون الأطباء، يصبحون وغير ذلك. ولهذا ما هي علاقة بين العربية تخصصياتهم؟ هذه طبعا مصيبة كبيرة في هذه الدنيا. طيب أيها الأساتذة، نريد أن نخرج الطلاب أو الطالب في معهدنا وهو يصبح رئيس الجمهورية في المستقبل ويستطيع اللغة العربية. هذا نريد أصلا. لماذا نحن الآن نفرق؟ دائما نقول معهدنا ليس معهد العربية، ليس معهد القرآن، لكننا نركز على المواد عامة. الطلاب بعد تخرجهم في هذا المعهد سيواصلون دراستهم في أوروبا، في هولندا، في اليابان وغير ذلك. طيب السؤال: لماذا نحن نمنعه؟ نريد أن هذا الطالب في المستقبل سيصبح قاضيا في محكمة كونستيتوسية على سبيل المثال، يستطيع اللغة العربية. هذا الطالب يتخرج في معهدنا ويصبح طبيبا في المستقبل، هذا الطبيب الوحيد في إندونيسيا يستطيع اللغة العربية. يوم من الأيام يا أستاذ أغوس، جاءني الطالب وقال لي: يا أستاذ ياسر، جئت إلى معهدكم وأدرس اللغة العربية إجباريا من الأم. نعم، أنا جئت إلى المعهد ما لدي هدف، لكن أجبرتني الأم ثم آتي إلى معهدكم. فقلت: لماذا أجبرتك الأم؟ لأنني لا أحب اللغة العربية، وأنا أنا أريد أن أكون لاعب كرة القدم. أصلا هذا الأخ، هذا الطالب يريد أن يتخصص في كرة القدم، يريد أن يكون مثل كريستيانو رونالدو. فقلت لهذا الأخ: يا أخي، أنا سأدعو لك، ستصبح يوم من الأيام لاعبا عالميا في المستقبل. أنت لاعب من إندونيسيا ثم تلعب في القطر، لأن الكأس العالم في الماضي في القطر. أريدك لاعب في القطر والمتحدث بالعربية. يمكنك أن تلعب في الكويت، يمكنك أن تلعب في السعودية كما لعب السيد يعني كريستيانو رونالدو الآن. لماذا هو يريد أن يلعب في السعودية؟ طبعا الفلوس كثيرة، الفلوس كثيرة أكثر من أوروبا. أنت تريد أن تكون مثل هذا أيضا، تلعب الآن، تدرس معنا اللغة العربية، ثم بعد ذلك ماذا؟ تدرس اللغة العربية ثم بعد ذلك تلعب في أي مكان، تصبح لاعبا عالميا في المستقبل. هكذا يا أستاذ. نعم. فقلت له، ودرس معنا سنة واحدة يا أستاذ. جزاك الله خير، سنة بارك واحدة. الله فيك. والآن لما التقيت به فقال لي: شكرا جزيلا يا أستاذ على هذه النصيحة، وأنا الآن أحب اللغة العربية. بارك الله فيك أستاذ، جزاك الله خير. هذا الشيء الأول. والشيء الثاني، صديقي المحبوب، لما كنا ندرس في السودان، نحن تخرجنا في السودان في جامعة أفريقيا العالمية في السودان، وسألني صديقي يا أستاذ ياسر: إذا رجعنا إلى إندونيسيا نحن في أي مؤسسة سنعمل؟ ثم قلت له: يا أخي، لدينا العلوم، لدينا اللغة، إن شاء الله تعالى العمل سيأتينا. نعم. ثم بعد مرور الزمان، بعد شهر تقريبا، رجعنا إلى إندونيسيا، وهذا الأخ اتصل بي وقال لي: يا أستاذ ياسر،
جاءني شخص يعني وطلب مني بأن أذهب إلى جاكرتا ثم ألتقي به، فقلت له خلاص اذهب إلى جاكرتا والتقي به. ثم ذهب الأخ إلى جاكرتا، ثم سألته كيف النتيجة؟ النتيجة يا أستاذ ياسر، هذا الشخص يريدني بأن أكون سكرتير، نعم، في سفارة إندونيسيا بالقطر. طيب, jadi teman saya ditawarkan untuk menjadi sekretaris duta besar Indonesia di Qatar. Limada ikhtara? Beliau tidak mengajukan diri, beliau tidak. Tetapi beliau diminta untuk menjadi sekretaris duta besar Indonesia di Qatar. Jadi orang nomor 2 di Qatar. Limada? Li'annahu yastati' al-lugha al-arabiyyah yastati' al-lugha injiliziyah wal arabiyyah. Jadi Ustaz Agus, yang dipikirkan oleh ustaz-ustaz kita di pondok pesantren sekarang, bahasa Arab itu hanya nafizatun jendela, babon pintu, qalamun pulpen, kitabun, maka nggak tertarik untuk belajar bahasa Arab. Masa depan buram. Ya, ini juga yang menjadi persepsi kita. Padahal, masya Allah, sekarang betapa banyak investasi dari negara Arab masuk ke Indonesia. Bayangkan ketika Menteri Pariwisata bisa bahasa Arab, masya Allah. Menteri Agama bisa bahasa Arab, masya Allah. Bahkan presiden misalnya bisa bahasa Arab, masya Allah. Mubasyarah. Dari Uni Emirat Arab langsung kerjasama dengan pemerintah Indonesia karena memang presidennya bisa bahasa Arab. Jadi ini yang masih ada di persepsi di kepala kita, bahwasanya bahasa Arab itu hanya sebatas nafidatun jendela, babun pintu, qalamun, pulpen. Makanya Ustadz, kita nggak fokus ke bahasa Arab ya. Kita pingin anak-anak kita jadi dokter, ingin jadi ketua Mahkamah Konstitusi, nantinya ingin jadi syurti. Baik. Pernah kita datangi, ya, saya cerita juga, pernah kita datangi Pangdam Iskandar Muda, ya, komandan TNI yang ada di Aceh, kita datangi. Alhamdulillah bertemu langsung dengan Pangdam Iskandar Muda waktu itu. Kita kunjungan. Terus saya sampaikan kepada beliau, ketika saya dulunya di Sudan, saya bertemu dengan pasukan TNI, pasukan perdamaian dari Indonesia yang dikirim ke Sudan. Tapi ketika saya bertemu dengan mereka, kebanyakan mereka bisa bahasa Inggris dan tidak bisa bahasa Arab. Bayangkan kalau TNI kita bisa bahasa Arab, dikirim ke ke Dual Arabiyah, ya, sebagai pasukan perdamaian, ya tentunya mereka akan mudah berinteraksi dengan orang-orang yang ada ataupun berinteraksi dengan masyarakat yang ada di Arab. Nah, mudah-mudahan ini bisa kita perbaiki, Ustaz, ya. Jadi doktrin, persepsi tentang bahasa Arab ini sendiri, mudah-mudahan kita bisa luruskan lagi ke depan, insyaallah ta'ala. Baik. واضح أو غير واضح؟ الآن؟ واضح جدا. واضح جدا. واضح إن شاء الله. Baik. Para asatidzah, saya pelan-pelan, ya, mudah-mudahan nanti bisa kita pahami semuanya materi yang kita sampaikan, insyaallah ta'ala. Baik, para asatidzah yang Allah muliakan, nahnu mudarrisul lugha al-arabiyyah, idza darasna al-lugha al-arabiyyah fala budda lana wajib an nudarrisa arba' maharat. Maharat al-istima', al-kalam, al-qira'ah, wal-kitabah. Jangan pisah-pisah. Kita sangat menyayangkan sekarang kondisi di pondok pesantren. Ada yang mengatakan seperti ini. Ya Ustaz, limadha natakallam bil lughah al-arabiyyah? Nahnu nufaddil al-qira'ah. Qira'ah kutubis safra, kitab kuning. Qira'ah nuridu an naqra kutubal ulama. Idzan labudda lana an nuqawwi
أن نقوي القواعد النحوية والصرفية، إذا لا نحتاج إلى الكلام. لكن أقول لكم أيها الأساتذة في هذا اليوم المبارك بأن لا نفرق بين هذه المهارات أو نفضل مهارة ما ثم نترك مهارة الأخرى. لا لا لا، نحن مدرس اللغة العربية لابد أن نفهم أو لابد لنا أن نعلم 4 مهارات هذه. نريد طلابنا يستطيعون المهارة الاستماع، يستطيعون مهارة الكلام، يستطيعون مهارة القراءة، ويستطيعون مهارة الكتابة. هذا هو الهدف من تعليم أو تعلم اللغة العربية. Nah, ini poin yang sangat penting yang harus kita pahami bersama. Mulai dari saat ini jangan kita pilih-pilih. Bahkan kita berani untuk mengatakan bahwasanya Ustaz, kita maharatul kalam saja, nggak perlu qiraah ada kitabah. لا نحتاج إلى هذه المهارات. أو يأتي مجموعة أخرى تقول نحن نفضل القراءة لا نحتاج إلى الكلام، وتأتي مجموعة أخرى تقول نحن نفضل الكتابة لا نفضل استماع الكلام أو القراءة. ونحن نقول لكم جميعا بأننا إذا درسنا اللغة العربية لا قراءة والكتابة. جميل. طيب، نحن اتفقنا أيها الأساتذة، اتفقنا عندما نعلم اللغة العربية لابد لنا أن نعلم بالعربية، ليس كذلك؟ بلى. بلى. ليس كذلك؟ هل أنتم بلى. اتفقتم؟ بلى يا أستاذ. اتفقنا؟ اتفقنا هل يا نحن شيخ. نتفق ولا إذا درسنا اللغة العربية؟ بلى اتفقنا يا أستاذ. اتفقنا يا شيخ إن شاء الله. طيب، جميل. إذا درسنا اللغة العربية خاصة كتاب العربية بين يديك لابد لنا أن نتعلم أو نعلم بالعربية. وأنا زرت معاهد كثيرة في إندونيسيا. هؤلاء الأساتذة يعلمون كتاب الإندونيسيا. صوتي واضح؟ غير واضح يا أستاذ. غير واضح، انسى. تقطع أستاذ، تقطع. غير واضح. الآن واضح؟ إيه الحمد لله واضح يا أستاذ. نعم واضح يا أستاذ. طيب أنا سأخصص هذا دقيقة. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. صوتي واضح؟ واضح. طيب. وعليكم السلام. طيب أين وصلنا؟ طيب أقول لكم يا أيها الأساتذة نحن اتفقنا في هذا اليوم عندما ندرس اللغة العربية لابد لنا أن ندرس بالعربية لا ندرس بالإندونيسية. هذا واجب. وأنا زرت معاهد كثيرة وقمنا بالدورة التدريبية للمعلم اللغة العربية. أنا سألت بأي لغة درستم كتاب العربية بيديك؟ ثم قالوا لي نحن درسنا بالإندونيسية يا أستاذ. فقلت له هذه هي مشكلة أساسية
عندما تعلم اللغة العربية. هذه هي مشكلة أساسية عندما تعلم اللغة العربية. لكن يا أستاذ، نعم، لكن يا أستاذي نحن علمنا الطلاب والطلاب لا يفهمون. Kan seperti itu deh. Ustadz, kata Anda tadi harus mengajarkan dengan bahasa Arab. Tetapi ketika kita mengajarkan dengan bahasa Arab, mereka tidak paham. Mereka tidak paham. Kenapa mereka tidak paham? Yang pertama, memang kita nggak bisa ngajar. Nah, itu yang pertama. Kita nggak tahu. Nahnu la na'rif ma hiya turuq ajazaba li ta'limil lugha al-arabiyyah li ghairi natiqina biha. Itu jawaban pertama. Yang kedua, perlu kita ketahui para asatidz Allah muliakan. Barang siapa yang mengajarkan bahasa Arab dengan bahasa Arab, maka perlu diketahui ada 3 tahap